الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وترابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنزلناكم عذابا شديدا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, ये पढ़ दी थी सूरत हिशाम, आपके लिए इनाम आया है। माशाअल्लाह, ये यहाँ पर ईशा के बाद हिफ्ज़ करते हैं, बहुत अच्छा पढ़ता है, याद भी बहुत जल्दी हो जाता है इसमें।